ازيكم عاملين ايه؟ معاكم ميس مروة من كورس تعلم اللغة الإنجليزية في الإنجليش زون. هنكمل سلسلة الفوناتكس مع بعضينا، والنهاردة نتعرف على حرفين جداد لما بيجوا مع بعض بيغيروا نطق بعض. أول حرف الجي مع الاتش بيجي في كلمات كتير، ساعات بيجي في أول الكلمة، في نص الكلمة، في آخر الكلمة، وكل مكان ليه ليه صوت مختلف. أول صوت هناخده الجي اتش، لما بتيجي في أول الكلمة بنقولها ج ج ج. أول مثال معانا هو ghost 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 يعني شبح، شبح يعني ghost. تاني كلمة معانا اسمها جول جول اللي هو الغول، الغول شبح كبير أو الوحش. تاني كلمة الجي الاتش لما بيجوا مع بعض اتفقنا ان هما بيغيروا نطق بعض، فتاني نطق هناخده ليه لما بيجي في نص الكلمة ما بنطقهوش ولا كأني شايفاه، وشرط ان لازم يجي قبليه حرف الاي، زي كلمة flight flight جي حرف الاي قبل الجي اتش وما نطقتوش فقلتها flight. تاني مثال معانا كلمة light، ضوء يعني light، ضوء يعني light. fight fight يتشاجر يعني fight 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 يعني يتشاجر. night night ليل يعني night night. آخر كلمة معانا right right يمين يعني right right. كل الكلمات دي قبل الجي اتش في اي، فعشان كده مش بنطقه ملوش صوت. اخر نطق للجي اتش لما بيجوا مع بعض لما بيجي في اخر الكلمة. طيب لما يجي في اخر الكلمة بننطقه ازاي؟ بننطقه زي اول مثال معانا كلمة rough، حاجة صلبة او خشنة يعني rough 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 rough. tough tough شخص قاسي tough قاسي قاسي tough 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 يعني قاسي. كف كف كحة يعني كاف. آخر مثال معانا كلمة enough، كفاية يعني enough. كلهم موجودين في آخر الكلمة وبنطقها انتظرونا في مزيد من الفيديوهات، وما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب على قناة اليوتيوب.